بعنوتا. بدي أعزم الأنسة سابين تتفضل على البلاتو. سابين، رح نحط لك موسيقى Let It Be، وانت بدك تغني عليها للبيتلز، بدك تغني عليها هيدول الكلمات. Okay. Okay، وبدكم تحزروا باخر الغنية عن اي شخصية عم تحكي بالغنية. Okay؟ منيح. Are you ready؟ Yes، بتطلع فيهم؟ لا، طلعي هونيك، زبليهم، شو بدك فيهم؟ عندك عويناتك؟ لا، للبعيد. Attention، 1 2 3، top سابين. كان في بنت لبنانية وصلت للعالمية، آية من الجمال شي رهيب. كانت ملكة جمال لبنان، بعدين الكون وكل البلدان، آية من الجمال شي غريب، شي رهيب، شي غريب. كيف رفعت اسم لبنان، هالبلد صغير اسمه وين ما كان. شي غريب، ولا بالآخر. شي رهيب لما لبست تاج الجمال من بلد الجمال اسمه لبنان. برافو، كثير حلو. Beautiful singer، beautiful singer. Thank you. لكن مين طلعت الشخصية؟ مين عم تغني؟ ميا خليفة. هيا واحد حضرت. بلا، جورجينا رزق. جورجينا رزق، برافو. يا برني شو بريئة. زقفة كبيرة لسابين خياط. Very nice, very nice. And the next game is أبجد هوز.